كيفكن؟ قشطة الصيفية، شو رأيكن نعمل sport مع بعض؟ و please إذا بدكن تكملوا معي احضروا فيديوهات الباقيين. إيه، و please اعملوا لي follow على صفحة اليوتيوب والتيك توك. بالجيمناستيك لازم يكون عنا pointe، ركبة مشدودة، فخذ مشدود و fesse مشدودة. أول شي رح نبلش بالتحمية، يعني warm. نعمل jumping jack. هلا بنعمل high knees، ركبنا لفوق. هلا ballon fesse لورا. هلا بتقعدوا هيك، بتشدوا ركبتكن تنزلوا قد ما فيكن. وهلا تعملوا push، ركبتكن مطعوجة شوي هيك. هلا تعملوا split. ذات الشي بالاجر الثانية، تنزلوا قد ما فيكن كمان. ركبتي جالسة. هلا نعمل push، نعمل split. Okay، وهلا بنعمل نطعج ركبتنا، نجلس اجر اللي لورا هيك، وبتعملوا push من هون، تعلوا ايديكم، جربوا تعملوا balance يعني توازن. ذات الشي بالاجر الثاني.